شوف رسالتك اليوم من شهر ميلادك. شهر 1، يسوع الحضن اللي بيريح القلب، اللي بيساع، الأب اللي بيشيل الحبيب، اللي بيطمن، هو يسوع ضابط الكل. لا تحزن كثيرا إذا فقدت شيئا، فأحيانا لابد أن يرحل الجميل ليأتي الأجمل منه. كل مرة هتحس إن الحكاية انتهت والطريق اتسد، هتلاقي ربنا بيديلك بدايات جديدة وطريق جديد. ربنا يسندك وليكن لك فرح دائم. شهر 2، الرب معك يا جبار البأس. لكل واحد فينا ربنا بيقولك أنا معاك، تشدد، لا ترهب يا جبار البأس. حتى لو كل الظروف بتيجي عليك، أنا معاك مهما كان ضعفك. نعمتي تكن معك وتسندك، تشدد. شهر 3، أعلم يا رب أنك تحب المتواضعين الذين ينحنون أمام محبتك، لكن العالم يدوس على المتواضع. أنت يا رب تنظر إلى المتواضع كدليل قوة وتفوق بشري، أما العالم فينظر إلى المتواضع كدليل ضعف وانحدار بشري. يا من كنت وديعا ومتواضع القلب، علمني أن أكون مثلك، وديعا ومتواضعا، لأجد الراحة لنفسي. شهر 4، كتير ربنا بينادي علينا ونعمل مش سامعين. حقيقي شيء مخجل لينا لما يبعتلك رسالة وانت ما تكلفش نفسك وتقرأ. طيب كان عايز يقولك حاجة ويطمنك، ما تهملش صوت ربنا، افتح له الباب، إنه يقرع على باب قلبك، ووقت ما يدخل يتغير حالك. شهر 5، في وقت حزنك انت مش لوحدك، الله بيتدخل ومش بعيد، وشاعر بيك ومعاك في وقت اكتئابك أو تعبك. نحن لا نعيش في صندوق مغلق، الله يخترق هذه الحياة ويتكلم إلينا، لسه في أمل. شهر 6، كل يوم ربنا بيشجعك وبيطبطب على كتفك بحاجة، بيبعتلك حد يشجعك وانت نفسيتك مهزوزة، بيسهلك موضوع كنت خايف منه، بيبسطلك مشكلة كنت فاكر إنها هتاخد منك مجهود كبير قوي، بيسمع لصلاة انت كنت مستبعد إنه يسمعها. دايما توقع الخير، خلي عندك الرجاء، الرجاء مفتاح السلام. شهر 7، وقلوب كتيرة يا رب من كتر الوجع مش قادرة تحكي ولا لاقية حد يحس بيها. انت الوحيد اللي بكل حب تقدر تطيب خاطرها وتطبطب عليها. بإيدك يا رب تحول كل التعب والحزن لفرح كبير ما يتوصفش. شهر 8، كفاية دموع وتعب، عند المساء يبيت البكاء وفي الصباح ترنمي. افرح وما تشيلش هم البكرة، سيب بكرة عليا وانا قدها وقدود. انا جنبك ومعاك، حلمك هيتحقق وحياتك هتكون احلى. لكل شيء تحت السماء وقت، ووقت الفرحة قرب. بوعدك أنا الرب في وقته أسرع به. شهر 9، لا تيأس،
مهما كانت ظروف الحياة، مهما تعقدت الأمور أمامك، مهما بدا لك أن الرب تخلى عنك أو تركك، مهما ظهر لك كل شيء أنه مظلم وقاتم، خلي عندك رجاء في إن الله لا يتركك، يحبك وأنت بار وأنت خاطئ. شهر 10. لا تظن أن الله عند إبطائه في اتخاذ القرارات، فالله ليس عنده إسراع أو إبطاء، فالله يعمل في كل وقت، فهو لا يتأخر، فهو إله الهزيع الرابع، وهو يعمل بقوة، لكنه يعمل في الوقت المناسب الذي تحدده حكمته. شهر 11. ده السند اللي عمره ما تخلى عني، ده قوتي وقت ضعفي، الحضن اللي بجد بيطمن ويفرح، ده اللي بجري عليه في أي وقت وعمره ما انشغل عني، ده اللي دايما مهتم بيا ومفيش ظروف منعته عني، ده اللي بجد حبني في كل أوقاتي، مفيش حب في الأرض أقوى من حبه ليا. شهر 12. فجأة تلاقي دموعك بحرقة نزلت، وكلمة واحدة طالعة بصرخة تشق قلب: ارحمني يا رب، أنا تعبت. في الوقت ده تأكد إن ربنا بجد سمعك، حسك ولامس كل وجعك. هو مش عاوز منك كلام، لأنه شايف وعارف. هو محتاج قلبك يروح له ويكلمه. هو قاري كل كلامك من غير ما تتكلم، لأنه من قلبك داء الآلام. تأكد إنك مش هتلاقي حد يحس بوجعك ويفهمه قد ربنا. كفاية إنك تنادي عليه وقت ضيقتك، وقت آلامك ووجعك. الرب يسوع المسيح يفرح قلوبكم ويحفظكم، آمين. لو عايزين رسائل بالشهور اعملوا لايك، وما تنسوش تعملوا اشتراك بالقناة لتستمر دايما الخدمة، وربنا يعوض تعب محبتكم، آمين.